نبداو اول حلويات العيد بهذا المشوك الشوكولا، اسهل واسرع وصفه راح تنسيكم كامل بوصفات تاع زمان، يجي بعجينه بنينه خفيفة تذوب في الفم. تابعوا معايا نوريكم كيفية تحضيره. عندنا 250 غرام مارغرين تكون طرية، نضيف لها بيضة كاملة مع صفر بيضة، 4 ملاعق من الزيت، 4 ملاعق من السكر الناعم، 2 ملاعق من الكاكاو المر، 2 ملاعق من المايزينا. مع الاخر نضيف لها 4 ملاعق من المكسرات. بعد نخلطوا المكونات بال batteur مع رشه تاع الملح حتى تولي معنا بهذا القوام. نضيفوا لها ملعقة صغيرة من الخميره ونطموها بالفرينه كيما راكم تشوفوا. بعد ما تلمت معنا العجينة نجو نشكلو مشوك كيما كنا نشكلو مشوك تاع زمان بهذه الطريقة. بعد ما كملناهم كامل نجو نرمدوهم في البياض بيض، بعد في الكاوكاو محمص مرحي في الخشين. بعد نطيبوهم في الكيسات ونثقبوهم في الوسط كيما راكم تشوفوا، ندخلوهم داخل ال four يطيبوا من تحت والفوق حتى يحمروا ونخرجوهم. بعد ما طاونا التحميره نعسلوهم. وزينتو بالكراميل تاع توبي، هذه الكراميل بزاف بنينه، و chocolat à tartiner غنية عن التعريف. حطيتهم في الاكياس jetables باه تسهل الخدمة. زينتهم في الوسط بذوق الشوكولا والكراميل، راح يعطوا بنه المشوك تاعنا يجي بزاف بنين. وهذه هي النتيجة النهائية. جربوا الوصفة وبصحتكم. مع السلامة مع وصفة أخرى. ما تنساوش ديروا commentaire و j'aime و abonnez bien sûr.